السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنخدم معكم الموديل ديال الشبيكات. حطيت لكم واحد ولكن ما جاش باين مزيان. هذا ان شاء الله غنوضحه لكم مزيان وغنخدم بشوية باش تشوفوا مزيان خطوة بخطوه. اللي كيهمو الامر وبغى يتعلم يتفرج خطوة بخطوه، ما ينقش الفيديو، ما يديرش تنقيز الفيديو، غيفهم مزيان. بسم الله، نبداو على بركة الله. نبداو بالصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله. كندير انايا خمسة ديال الغرزات. كتشوفوا البره كيفاش كندخلها، كنخرج نيشان، ما غنزربش، غنمشي معكم عا بشويه. ها الثانيه. هاد الشبيكه او الحسكه عندها بزاف الطرق باش تخدم. انا غندير لكم غير الطريقة المبسطه اللي تفهموا بها كاملين. هو راه عندها هي شحال من طريقه باش كتخدم، ولكن هذه هي الطريقة السهلة باش كيخدموا بها كاع المبتدئين، كيخدم بها كلشي، حتى الحريفيه كيخدموا بها. انا دابا درت خمسة ديال الغرزات، 1 2 3 4 5. دابا ديما هذا نخليه ما نضربش فيه، نضرب في الثانية، غرزه ثانية. اللي طلع ليه الفيديو وما مشتركش في القناة يدير اشتراك للقناة باش يبقى يوصلوا كل جديد اللي حطيته يطلع لكم. راه مازال ان شاء الله راني غير يلاه باديه، مازال نحط لكم موديلات، مازال نحط لكم الطرز، مازال ما كاين ما يدار. ندير لكم حتى العقاد اللي بغى يتعلم العقاد. دابا ملي كملت هنا غنبدا ندخل وسط هاد العلامات اللي درت، غنبدا ندخل بحال هكا، نهز البرا هكا. يبغى يتفرج ويتعلم راه خاصو يتبع الفيديو كامل باش يفهم خطوة بخطوة كيفاش كدوز المرحلة الاولى والثانية والثالثة والرابعة، وعاد كنبداو التعمار. اللي كيزيد الفيديو يقولك غنسرع الفيديو باش نسالي دغيا نفهم، راه ما تفهميش. في الاخر كندير في الاخر كتجي هنا وسط الطراس. دابا هانتي انا عندي هادو بوحدهم واللي غنخرج ليهم نيشان. هاد الغرزه الاولى لا الغرزه الثانية كنبدا نسد. دابا واللي عندي دوك المربعات هانتي هادي مسدودة ما ندخلش لها، كندخل هادي اللي بوحدها. اللي راسو خفيف وعندو الرغبة باغي يتعلم راه دغيا يتعلم. هاد الفيديو البنات اللي باغيين يتعلموا او الولاد اللي باغيين يتعلموا. تحياتي لكل شيء، البنات والولاد، كل ما عزيز عليه الصنعة التقليدية باليد. دابا انا خلفتها غنبدا نعمر. التعمار ديما كنعمر الجهة، غنديرها في الجهة الثانية. غير خلوا الفيديو غادي بشوية راه غتفهموا كلشي، تشوفوا خطوة بخطوة كيفاش نخدم، كيفاش نهز الخيط، كيفاش كندور. البريم كنعاودها ونقول نعاود نقولها لكم. الا كنتي غتبرمي بالموتور كتلقي تلقى على 4، الا كنتي غتبرمي غير بريم الراندا غتبرمي غير على 3 باش ما يجيكش غليظ، ما تجيش الخدمة ديالو مفرشه، حيت الموتور تيبرم مزيان. واخا كديروا على 4 كيجي رقيق، الا برمنا غير بريم الراندا ما كيجيناش رقيق، كيجي غليظ. وكنبرموه كتنزيروه شوية على الراندا، ماشي بحال البريم ديال الراندا. على الراندا شوية كتبقى محلولة. هاد الشبيكات لا كنزيروا البريم. دابا كندق هنا الوسط ونخرج للجنب باش نعمر الجنب ديال الشبيكه. دابا انا عمرت الوسط، غنعمر هنا الجناب. واللي تفرج في الفيديو ما ينسانيش من لايك ويدير لي حركة. كنشوف راه ما كيشوفوني كيفاش كندير الفيديو. مرة واحدة طلع مرة. يتبعوا غير الفيديو راه غيشوفوا البرا فين كتدخل وفين تتخرج، ماشي بالضروري غنقول لهم. شي راه كيشوفوا البرا كيفاش كنهز الخيط، مرة لتحت هنا بحال هكا، مرة الفوق. دابا ملي خدمت هاد الجهة باقا ليا هاد الجهة. قبل ما نخدم هاد الجهة كندير القوس، هاد القوس كندق البرا من هنا درتي الظلام، كندير بحال هكا. كندخل جوج مرات. الله، كندخل جوج مرات باش كنثبت القوس ديالي مزيان. حتى هو كنعمرو بالحبيك، ما كنحسب ما والو حتى كنكمل القوس ديالي او هاد الرويسات كل واش كيقول لهم. كنحسب ما حتى شي حاجة، كنزير الخيط شوية وما كنركبش الغرزات وحده فوق وحده، كاين شوية كيجيو مفروزين مع بعضياتهم باش كتبان الخدمة زوينة حلوة ومقاده. صافي كندوز للجهة الاخرى. نزيد الخيط دابا، خاصني خيط. دابا انا زدت الخيط. ما وريتكمش كيفاش كندير تنركب الخيط. هاد المرة فاش كيسالي ليا نوريكم الا سالي لكم الخيط او في ديك الخرصه كيفاش كديروا حتى كتركبوا. حتى المرة الجاية ان شاء الله نوريكم. حيدت كحيد شوفوا القوس. ايوا سمحوا لي الا طولت عليكم الفيديو، راه الفيديو طويل ما يمكنش ليا نقص منه، ما عندي كيفاش ندير. الا بغيتو تعلموا تشوفوا الخدمة كلها ما عندي كي ندير، ضروري غيجيكم الفيديو شوية طويل حيت هي الشبكة فيها شحال من مرحلة، ما فيهاش مرحلة واحدة. الا قسمت لكم الفيديو ثاني ما الله ما قلت احسن ندير لكم فيديو واحد. وهاد الشبيكات راهم سبحان الله مطلوبين بزاف، كيديروا في الجليبات، كيديروا غير دخلة الراس، دخلة الراس هي الطراسن، كيكونوا غير الطراسن، وكنديروا ليهم هاد الزواقه هكا. الشبيكه كتعمرهم، كديري اما ال dégradé اما اللون ديال، اما اللون في اللون، على حسب الرغبة وعلى حسب ال client واش طالب. كاين اللي كيدير غير اللون في اللون، كاين اللي كيدير dégradé اولا توب داخل فيه شي لون كيديروه. كاينه الشبيكه مزروله عاوتاني كتجي هي مزروله كيجيو فيها الالوان، كنقولها الشبيكه مزروله هي كتجي زوينة، كطلع بثلاثة الوان ولا جوج الوان، هي كطلع زوينة. ايوا قربنا نساليو الفيديو ونتلاقاو فيديو جديد وموديل جديد ان شاء الله. هاد المرة غندير لكم شي حاجة اخرى جديدة ان شاء الله باذن الله. واللي تفرج في الفيديو ما ينسانيش من like ومن الاشتراك في القناة، وشكرا للمتابعين والمتابعات.